السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير، وبارك عواشركم، مبروك عليكم هذا الشهر بالصحة والسلامة. اليوم غنشارك معكم طاكوس منزلي بدون دلك ولا مجهودات، بطريقة سهلة مهله ووصفه ناجحة. ودابا غنبدا معكم على بركة الله. غنبدا بالعجينه هي الاولى. عندي جوج كيسان ديال الدقيق، على حسب عدد افراد الاشخاص اللي عندكم تقدروا تضاعفوا الكمية. ضاعفي الكمية، انا على حساب الناس قلال درت جوج كيسان، غتخرج لي كمية قليله. عندي شوية الملحة، عندي غير راس المعلقة ديال الخميره، حيت هاد الطاكوس بدون اختمار ما كيخمرش. معلقه السنيده، وعندي هنايا 3 المعالق ديال الزيت العادي. واخا تشوفوا القرعة ديال زيت العود، لا، هذا راه زيت المائدة، زيت العادي. اما بالنسبة لهاد الوصفة ديال الطاكوس، كاين اللي كيدير فيها معلقه الخل، انا ما كنديرش فيها الخل باش ما يجينيش طاكوس حامض، ما كنبغيش. وغنزيد كاس ديال الماء دافي، ماشي طيب بزاف، يكون غير دافي، هو راه كيبغي الماء طيب. السر ديال الطاكوس باش يجيك ناجح ديري الماء طيب، انا درت غير الماء دافي شوية صافي. وبالنسبة للخميره، الخميره ديال الخبز. هنا بالنسبة لكميه الدقيق عندي رابعه، هي جوج كيسان دقيق، دات مني نص كاس ديال الماء دافي. وإلا نتوما عندكم العجانه تقدري اختي تعجني في العجانه وديري ليها الماء طيب. هو السر باش يجيك هاد الطاكوس زوين ديري الماء طيب. انا اكتفيت غير بالماء دافي شوية، حيت غندير ايدي العجين بيدي، ما واخا ندير معلقه ما غتجينيش بحال ايدي اختي. صافي شفتوا هنايا العجينة كيف جات. انا تاني واحد شوية الزيت غير على حساب باش العجينة ما تلصقش لينا وصافي. اما هي كتجي خفيفة صافي. هنا غطيتها بالسلوفان، خليتها غير شي شوية على ما غسلت يديا وهذا وجيت صافي. غطيتها بالسلوفان، غير غطيتها، بغيتو ما تغطيوهاش هذه بلا ما تحتاج لا تغطيها لا تتوجد تترخف لا والو، راه هي اصلا كتجي خفيفة هشه صافي. هنا غنعتاني غندير الدقيق، ضروري نرش الدقيق، وغنبدا نشكلها على شكل كويرات. وتبارك الله الكويرات راهم كبار. انا حساب هاد جوج كيسان ديال الفورص اللي درت خرجت ليا 4 الكويرات. نتوما كيبقى لكم الاختيار، كتحكموا في الكويرات ديال الخبز. طاكوس بغيتو صغير يا كبار اللي بغيتو، كيبقى لكم الاختيار. انا درتهم هنا شوية كبار. اما بالنسبة للوصفه ديال الطاكوس اللي عطيتكم اليوم ما كاين مسهل منها، وكيبقى مرخوف وكيبقى مده طويلة. راه بامكانكم تقدروا ديروا لكم تضاعفوا كمية كثيرة وتحتفظوا به في الثلاجة، راه كيبقى مده طويلة. ايوا صافي هنايا كملت الكويرات كيف كتشوفوا. انا غنغطي عليهم غير باش العجينة ما ديرش ديك القشرة وديك التقشبره من الفوق صافي. دابا هنايا غنبدا نديرهم في الدقيق مزيان. هنايا حاولوا ديروا في الدقيق على حساب باش ما تلصقش لكم فوق البوطاجي، وغندلكوها بالمدلك مزيان، ضروري من المدلك. حاولوا ندلكوها ونرقوها مزيان. انا دابا في هذه الفترة انا دايرة المقله كتسخن، واللي عنده كمية كثيرة يقدر يشعل حتى الفران ديال الغاز، ها هو تشعلوا عليه من الفوق ومن التحت وتحضيو وتخليوهم حلول الفران، وكديروا معاه البال، يعني كترمي 3 4 الفوق او لتحت، حتى هو راه كيجي مزيان. ديال الخبز التورتيلا بعد ما سخنت المقله مزيان راني رميتها هنا، ما نفوتوش فيها دقيقة وتبقاو واقفين حداها. انا راه كيف قلت لكم بعد ما كنكمل في الخبيز كنمشي عاد كنتلك وحده اخرى، حقاش الا بقيتو سهيتو عليها راه غيجيكم الخبز قاصح ويجيكم كيتفرتت. يعني كيف قلت لكم الخبز خاصو غير يبان لكم كيتنفخ، وغادي يبان لكم وكيدير ديك البويقات صافي اختي وتحيدوه. ودابا هنايا غندوز معكم بعد ما كملت كلشي، غندوز معكم الحشوه واللي هي الدجاج. غير الصدر ديال الدجاج عندي غير 10 دراهم كافيه، غير 10 دراهم اختي صافي. غنقطعوه على هذا الشكل كيف كتشوفوا طولي، اولا كيف ما بغيتو ديروا ليه كيجي مزيان وصافي اختي. دابا غنكمل الدجاج كيف كتشوفوا راه عذبني اختي هذا الموس حافي، ما عرفتش انا موس غندير يكون ماضي والله الا غير كيجيو هاد المواس كيدغيا كيحفاو. دغيا. صافي هنايا بعد ما كملت غندير شوية الملحة، غنزيد عليهم ديك الفلفله الحمراء اللي كتشوفوا. بعدا غندير معلقه صغيرة ديال la moutarde، غندير عليهم ديك الفلفله الحلوة بلاصة التحميره. انا ما عنديش التحميره كنديرها هي راه قلت لكم متعددة الاستعمالات. غندير معلقه صغيرة ديال الصوجه، غير اللوين، غير على حساب المذاق واللون كتجي زوينة. هنايا بعد ما درت ديك الفلفله غندير شوية البزار، راه عيني ميزاني، نتوما ديروا غير راس المعلقة. صافي هنايا شوية الخرقوم اختياري، اللي بغا يديرو اللي مبغاش ما يديروش على حساب اللون. صافي شوية كتسكينجبير، غير راس المعلقة، غير كيف قلت لكم راس المعلقة. صافي وغندمجوهم مزيان، نحركوهم مزيان مزيان، وغنحتفظ بهم في الجنب، نخليهم على ما شوف كيجي اللوين، جا اللون كيحمق، غير على حساب باش نخليهم جنب. تنقطع البصل. وصافي دابا البصله غنقطعها على شكل طولي، طيبة غير شوية. نجيب واحد المقله غنطيبها غير شوية، ماشي تا طيب بزاف بزاف. صافي بعد ما غنديرها طيب، وهنايا بامكانكم بغيتو تزيدوا شي دريس ديال الثومه ديروه. انا راه درت واحد الدرس ديال الثومه غير ما بانش ليا غير مع المونتاج يمكن محيتو داكشي فاش ما بانش. بنات عطاكوس اللي صوت معاكم، شوفي جا ها الاولى، شديها وطويها اختي. ها انت هانتوما ما تكرموش في العافية، راه غيجيكم مزيان، ديروا كما بغيتو. شفتوا وهذا اختي طاكوس، هاد جوج كيسان خرج ليا 4، كي 4 كبار. وصافي اختي دابا غندوزو للحشوه. بعد ما وجدات البصله راهي شحرتها وزدت واحد رمية ديال البطاطا مقلية. بغيتو نتوما ديروها في الفران ديروها، ومع داك الدجاج اللي شحرت ومع واحد شلاضه ديال الخس. دابا انا غادا نجمع طاكوس بعد ما سرحته، غنصاوب معكم la sauce منزلي بالاختيار ديالي. وهنايا صافي غنبدا معكم الصوص ولي اختياري، انا درت اختيار ديالي انا على طريقتي. شديت البصله رقيقه، رققت ديك البصله دابا الموجودة الخضاريه اللي طويلة، كاين اللي ما كيعرفهاش. صافي غندير معاها معلقه ديال la moutarde، معلقه المايونيز، شوية راس المعلقة السودانية، شوية الزيت النباتية، وشوية الملحة. هنا غنطربهم مزيان، وانتم اي صوص كتعجبكم تقدروا كتفضلوا تقدروا ديروها. وهنايا غنستف الطاكوس، الخبيزه ديال الطاكوس كاملين غنعمرهم قدامكم، وغنبدا ندير في داك الصوص اللي درت معاكم. راه حتى هاد الصوص كتجي زوينة. اما بالنسبة للوليدات كاين اللي ما كيبغيش البصله، تقدروا ديروا الصوص بوحدها direct، الصوص ديروها direct في الخبيزات. ايوا صافي هنايا غنبدا نعمر في الخبيزات، غندير شلاضه الخوص، غندير البطاطا، غندير الدجاج. المهم الحشوه كاملة غتجي وسط طاكوس. غنعمرهم وغندير البصله اللي طيبت من قبل. وصافي دابا بعد ما غنكمل التعمار كامل ديال الحشوه في طاكوس، غادي ندير داك الجبن الفرماج المربع. نتوما تقدروا اي جبن ديروا، تقدروا ديروا موتزاريلا، fromage cheddar، اي فرماج تقدروا تزيدوه، كل واحد على حساب الاختيار ديالو، كل واحد وشنو كيبغي. هو في الصراحة الفرماج ولا هاد ال fromage sandwich كيخلي واحد التعليكه مزيانه، راه هو طاكوس. ايوا صافي كيف كتشوفوا دابا بعد ما عمرت جا هاد الشكل ديال اختي، جا المنظر ليكم اختي، جا المنظر غزال. ايوا صافي اختي بعد ما عمرنا خبز الطورتيلا اولا الخبز الساندويش، صافي غنعمروهم على هاد الطريقة ساهله، طريقه غير تلوي ساهله ماهله، ما في العراقيل، ما تحتاجي تبقاي. وبالنسبة انا سرحتهم كاملين وعاد بديت كندير في الحشوه. هذه كتجيك احسن ما تبقاي تجبدي وحده بوحده وتعمري وحده وحده وتعمري. هاد الطريقة اختي اللي عطيتكم ديال الشكل مطاعم دغيا، عرفتي راه كيسرحوا 20 وحده ولا اكثر، صافي طق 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 كيعمروهم كامل وكينوضوا. هو الشكل اختي الساندويش. انا غنديرو في البريصه بعد ما غنديرو. كاين اللي بغيتي اختي ديري في المقله ديريه، بغيت ديري في البريصه ديريه، ولكن فرشي لي كاغيط الزبدة ورافقته مع الليمون اولا ترافقوا مع اتاي، وخليت شوية بطاطا حتى هي. واختي لو وصلتي حتى لهنا خلي لي واحد ال commentaire، وتشجيعاتكم كتهمني، ولا كان محتوى والفيديوهات ديالي كيعجبوكم خلي لي اختي commentaire تعليق زوين، وباش نبقى ديما معاكم. وإلا اختي ما عجبكمش الفيديوهات والمحتوى ديالي قولوها لي اختي، ما نبقاش نحط الفيديوهات. واخا راه تشجيعاتكم ودخلوا عندي شي ناس جداد، مرحبا بكم، وكنقول لكم الدار داركم. ايوا اختي تبارك الله عليكم. وهنايا غيسالي الفيديو ديالي، ومع السلامة، والله يعطيكم باش ما تمنيتو.